السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. हर रात को ये दुआएं जरूर पढ़े, नसीब ऐसे बदलेगा कभी सोचा भी नहीं, और सुकून की नींद भी आएगी. हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति मअरूफन बिल मअरूफ या अव्वलल अव्वलीन वया आखिरल आखिरीन वया ذل قوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ولي المؤمنين. اللهم ارزقني وعافني واكفني ما أهمني إنك على كل شيء قدير. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اغفر لي ذنوبي وتجاوز عني سيئاتي برحمتك يا أرحم الراحمين. سيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. سبحان الله والحمد لله الله أكبر كبيرا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض، وسبحان الله عدد ما بين ذلك، وسبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. اللهم أسألك نعيما لا ينفد، اللهم رب السماوات السبع وما أظلت، ورب العرضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أظلت، كن الأرضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كل جار من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط عليها أحد منهم أو أن ينبغي. عز جارك وظل ثناؤك ولا إله غيرك، ولا إله إلا أنت، اللهم رب الناس أذهب الباس، اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد ما دامت الصلاة، وصل على محمد وآل محمد ما دامت البركات، وصل على محمد وعلى آل محمد ما دامت الرحمة. اللهم صل على روح محمد وآل محمد في الأرواح، وصل على نفس محمد وآل محمد في النفوس، وصل على تربة محمد وآل محمد في التراب، وصل على قلب محمد وآل محمد في القلب، وصل على قبر محمد وآل محمد في القبور، وصل على جسد محمد وآل محمد في الأسجاد، وصل على جسد محمد وآل محمد في الأجساد، وصل على روجة محمد وآل محمد في الرياض، وصل على اسم محمد وآل محمد في الأسماء، وصل على صورة محمد وآل محمد في الصور، وصل على نور محمد وآل محمد في الأنوار، وصل على جسم محمد وآل محمد في الأجسام، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأهل بيته الظاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب الباس، اشفي أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء، لا يغادر سقما لا بعث طهور إن شاء الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما
وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون وأنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم يا حي يا قيوم. أهد ليلي وأنم عيني صدق الله العظيم.